Donc ça y est, قديت ال fond de teint نتاعي، عملت un mélange بين هذوما زوز، ال 1 2 3 Perfect تاع Bourjois وال BB crème نتاع Garnier. باش نستعمل un blush à l'oranger هو شوية، اسمه ال Phyto Touch نتاع Sisley. Bon، قريب يوفى هو، تنحات المراية. في بلاصة les poudres انا ديما نستعمل ال Baby Johnson powder هذي، معرفش، ديما نحس ال texture نتاعها خير من الاخرين، هكا douce كل. Donc نحط هكا فوق يدي باش كان تنجمو تشوف، نعمل على وجهي الكل. انا déjà ما نستعملش les poudres على خاطر ال peau تاعي sèche، فالنهار ما نستعملهاش، ما نخرج بها للشمس خاطر قالوا مش باهي. اما بالك كان العشية ولا في الليل تنجمو تعملوها في بلاصة les poudres الاخرين. باش نستعمل pinceau هذايا نتاع Bourjois، اسمه liner pinceau liquid eyeliner، ما عندوش اسم spécial mais هو هكايا، والفرشة نتاعو جويدة. يظهر مش واضح ياسر، اما نحط لكم، تخافوش، نحط لكم. Donc ركزوا، يعني باش نوريكم كيفاش تعملوا، باش نوريكم معناتها فازة سهلة على الاخر تنجموا تعملوا بها الايلاينر. فما برشا جاو سالوني، قالوا لي كيفاش ودرا شنيا ورانا واحلين، alors que هو ما فيه حتى شيء. Donc تمشي العين، تبدا من الوسط، تعمل خيط خيط جويد وتحاول تلصق للشفرة متاعك le maximum هكا، وتوصل حتى في اخر العين هوني، ومن بعد ترجع لل partie الاولانية. Voilà، ما فيها حتى شيء، même pas دقيقة. تنجم تخليها هكا وتنجم تعمل ال wing، تجي في اخر العين تسطر خيط صغيرون هكا، تجي الربع الاخراني متاع العين تعمل خيط اخر جويد وتلصقهم لبعضهم. Voilà، et tout، voilà، زي ما تشوفوا. تو باش ناخذ un crayon هكايا noir. Donc هذايا فيه هكايا، فيه زوز، فيه partie blanc و partie noir. Déjà باش نستعملهم الزوز انا، اسمه Shadow and Light تاع Bourjois زادا. انا ما نعملش ال crayon في وسط عيني، ديما نعملو من برا و juste partie هذي هكا. توا ناخدو ال partie هذايا البيضة، bon مش blanc blanc، nacré شوية، ونعمل في وسط العين. Déjà ماهوش يجيكم واضح ياسر خاطر ماهوش blanc على الاخر. Voilà، ديما اللي عينيهم صغار معناتها de préférence ياخذوا ال blanc هذايا تحفون على الاخر، تحطوه هكا في عينكم من الداخل. شو وجهي حطوها هكا في عينكم من الداخل. فما زادا كان تحبوا blanc blanc خذوا ال crayon blanc تاع Gosh، زادا تحفون على الاخر، وزيد يظهر معناتها اكثر من هذا. توا باش ناخو نفس ال crayon اما les couleurs اخرين. هذايا فيه. فيه un gris و pétale rosé هكا شوية. باش ناخو ال rosé هذايا و نعمل هكا. في ال partie متاع الدمعة. تولي عينك هكايا أكبر وفيها light. توا باش ناخذ un mascara، هذايا ال Ultra Curl تاع Bourjois زاده هكايا. وشا oups وشا متاعو هكا تحسها مقوسة. Normalement هذايا كملنا ال partie نتاع العينين. توا ال rouge à lèvres هذايا juste un lip care، نعرفش مكتوب عليه نيال. هذايا ديما قبل ال rouge à lèvres نتاعكم de préférence ديما تعملوا Labello ولا حتى فازلين زاد. Donc انا توا باش نستعمل ال contour هذايا، contour des lèvres contour اسمه، من Bourjois زاده، 18 فرامبواز. هذا مانيش ديما نعمل rouge à lèvres، juste كي خروج ولا حاجه، sinon كل يوم لا. Donc ان شاء الله يطلع عجبكم الفيديو متاع اليوم. كان عندكم اي حاجه تنجموا تبعثوا لي vos messages على التمبلر، ونخلي لكم اللي يعملوه لي vos commentaires على الفيديو، قولوا لي est-ce que عجبكم ولا لا. ميرسي.